يحفظك يا سيدي الحاج. لاباس كي راك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. هيا باقية؟ باقي الله يحفظك. قول لي هذه شحال ما تلقيناش. كنت مريض. الله يشافيك. واحد 100 شهور. الله يعزك. الله يحفظك. انا بحال ولدك عمر. وجاي الولد وغادي نقولوا لك واش دير. واه. ديري بعد واحد التصويره. هذه تسجل فيديو. فيديو. كاميرا واه. كاميرا. واه كل شيء نيحو وقول هكا وتسجل وطلقها لك ديالك. نسالك الله يحفظك الوالدين. انت تستاهل عندها. الله يحفظك الله يبارك فيك. لا لا. شاركنا.